هنا الطالبة شاهد قسام الويلي. اسم التجربة: لماذا يعكس القرص المدمج الضوء بألوان قوس المطر؟ المتغيرات هي الثابت والتابع والمستقل. إن الهدف من التجربة هو تحديد كيف يتأثر الضوء عندما ينعكس على القرص المدمج. الأدوات كما نشاهد هي قرص مدمج ومصدر ضوئي، وينتج عن انعكاس المصدر الضوئي على القرص المدمج هذا الشكل، ونستنتج منه أنه ينتج اللون الأبيض حلقات متحدة المركز، وتعد الأقراص المدمجة محسوسات انعكاس إذ تكون نمط طيوف محدود عندما يسقط الضوء عليها. لسلامتكم أرجو تجنب تسليط الضوء مباشرة على العينين.